صباح الفل يا حبايبي. النهاردة بقى فطار شعبي. واحدة كده يوم اجازتها من الشغل قالت تعمله ونفطر بيه. زي ما انتم شايفين حبشنا الفطار الشعبي بالطريقة بتاعتنا المصرية الجميلة اللي يفتح النفس كده. الأول حطيت كتلة زبدة كده عشان أسيحها، وفي نفس الوقت هنقلي البطاطس. نضف البطاطس تتقلي ونشوف هنعمل ايه. الفول يا جماعة انا بحب اهرسه بالشوكة. نحط البطاطس بس في الزيت الاول ونسيب البطاطس تتحمر وتبقى محرمش كده وجميلة على الهادي. ونشوف حطينا ملح وكمون على الفلفل بعد ما هرسته بالشوكة. هكمل فيه تقليب، وبعد كده بعد ما نقلبه. والفول يا جماعة طبعا انتوا عارفين ان هو من البقوليات الغنية بالحديد. فطرنا بيه آه، وجبة مشبعة، أكلة بتشبع في نفس الوقت فيها نسبة حديد عالية. بعد كده أنا جبت الطحينة عليه، يعني هي أكلة غنية بكله بصراحة. حتى الطحينة ورحت جاية الزبدة مسيحة، رحت جاية منزلاها عليه، وعملت طبق فول أجمل من بتاع المطاعم، شكله بنفس الطريقة العشوائية بتاعت المطاعم كده الجميلة. طالما أولادنا بيحبوا يبصوا للطبق بتاع المطاعم. رجعت الزبدة على البوتاجاز علشان أشوف هعمل منها إيه تاني. وحمرنا بنحمر البطاطس. ورحت جاية عندي بقى بيض، فضلة خيركم. اعملي بقى اللي انت عايزاه بالزبدة برضو، ما تستنيش ان الزبدة تتقدح وتغير لونها. وبننزل عليها البيض ونسيبه لما يخدد من تحت كده، نروح مقلبينه. منحطش عليها الا ملح بس. انا بحب البيض بالزبدة بيكون بملح بس، محطلوش فلفل او اي حاجة تانية. ده تبع اذواق بقى، انت حرة في كل واحد حر في ذوقه اللي هو هياكل بيه. بعد كده طبعا انا جايبه طعميه وحضرت مربى التوتيات عندنا. البطاطس اتحمرت محرفشه، شكلها فعلا يأكد انها محرمشه. رحت جايه قلي البتنجان. آه يا جماعه لما نكون بنحضر بقى بطاطس او بتنجان او اكله، طريقه التقديم وطريقه تقطيع الحاجه بيفتح النفس. العين بتاكل قبل البق زي ما بيقولوا. غليت اللبن وعملت البيض وعملنا البطاطس وطلعناها، والبتنجان بيتحمر. وعندي دقة طبعا طلعتها من الفريزر، اللي هي فلفل أحمر وأخضر مفروم ومحطوط في الفريزر طول السنة. حطيت عليه فص توم ونص ليمونة، وظبطت ملح الدقة كده للبتنجان على ما البتنجان يتحمر ويطلع. ورحت جاية بعد كده عصرنا عليه الليمون اهوت ونظبط ملحه. عايزة تحطي خل حطي، بس انا بحب هو الليمون والثوم والشطة فقط لا غير للبتنجان، عشان تاكل البتنجان بتاعنا الجميل برضو ده. وطبعا جنب منه زي ما قلنا بقى جبنا طعمية وطحينة حطيناها ومربى وحاجات منظر السفرة وهي بتتحط كده، او الاكل الشعبي لو انت بتحطيها على صينية بيبقى شكله جميل وبيفتح النفس. فطار بالهنا والشفا لكل مصريين يحبوا يعملوه. يا ريت لو عجبكم تحضير الفطار بتاعي يكون فيه شير ولايك وتدوسوا الجرس، وما تحرمش منكم ده طبعا فضلا وليس امرا. واتفرجوا على الفطار بتاعنا بقى بعد ما اتعمل كده وشكله، واللي حطينا الدقة على البتنجان وحضرت الحاجة كده فوق على الترابيزة. شوفوها قبل ما نرصها على الصينية. احنا بنقعد كده على الأرض بقى ونرص الصينية، ويوم إجازة بنحب نكون فيه إيه على الطبيعة، بننسى بقى شغلنا. ادي الطحينة والطعمية والخيار عملته بطريقتين، اللي عايز ياكله حلقات واللي عايز ياكل الخيار شرايح. وادي مربى التوت يا جماعة واللبن. فضلة خيركم. فطار بسيط اقتصادي جميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.